طبعا بيقول المثل السلاح بإيد الولد بيجرح. هذا اليوم لازم تعرفوا يا أهلي ويا ناسي بسويدا إنه حكمة الهجري خربها وحطها بظهركم. وهلا مثل مو شايفين اليوم، فهذا الشاب اللي اسمه عامر أبو راس قتل، واللي قتله واحد مجرم من بيت أبو درهمين اسمه بشار. فاجت المهم العالم بالرحى وأهالي الرحى كمشوا خواته كمان وقتلوهم، فقتل 3 ضد 1 اللي هم اللي انقتلوا من عائلة أبو درهمين، بشار وباسل وخالد. اللي بدي أقوله إنه لأيمت السلاح، لأيمت ما في قانون، لأيمت بس يطلع ابن مرشد ويقول بده وبده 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 وقاعد عم يخربها كرمال إنه بيون قتل. يعني كرمال إنه بيون قتل بده يروح بالسويدة للأخير ليصفيها للسويدة ابن مرشد. ومثله حكمة الهجري، لأنه بده يمشي بالزعامة فبده يروح لسويدة ويصفيها. ويا ريت إنه حدا عم بيقتل بأهل السويدة، هم عم بيقتلوا بينات بعض، كل عيلة نازلة ذبح بالتاني وكل عيلة حتى بقلب بعضها عم بيذبحوا مثل ما صار بيت بلان. شو بده يحكي الواحد ليحكي؟ يعني انتم رضيانين بهالحكي اللي عم بيصير؟